شوفوا خاوتي احجار العقيق في الطبيعة، الاشكال اللي راه عندها في الجوانب نتاعها، الله يبارك ما شاء الله. شوف الله يبارك ما شاء الله. هيا نزيدو نكملو كش ما نلقاو. أحجار الكوارتز الشفافة. هيا نزيدو نكملو. شوف خاوتي راهي الحجرة، هاي وين هذا عقيق. عقيق شرف الشمس. الله يبارك ما شاء الله. هيا نزيدو نكملو. ها هي واحدة أخرى ثاني عقيق. شوف الرسمة اللي راه فيها، راك تشوفوا في الرسمة اللي راه فيها. الله يبارك ما شاء الله. هاي حجرة واحدة أخرى. يا سبحان الله، يا سبحان الله، الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك. شوف بلادنا وش راه فيها، أنواع وأشكال العقيق الخام في الطبيعة سطحي. كاين من نقول لك خاوتي هذه الأنواع الزينة كما هذه مرسوم وفلان نقول لك راها بالتنقيب لا خاوتي، لا لا، هذا راه سطحي برك. الله يبارك ما شاء الله. هيا نزيدو نكملو. شوف أحجار العقيق هذه صغيرة. كاين واحدة أخرى ثاني شفتها، هذه صغيرة ثاني. وهذه الطبقات الجيرية اللي تجي فوق العقيق. هيا نزيدو نكملو.